السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين، صحة لاباس. انا جيتكم بهذا الفيديو هذا خفيف ظريف ديال الطريقة التلويه ديال محنشه كبيرة. المهم هنايا الورقة كنقسموها على جوج، كندهنوها مزيان بالزيت. نتوما كتشوفوا مفزكه تقريبا بالزيت، وهذوك الحشيات كنقطعوهم. المهم غادي نخليكم هذا الفيديو تشوفوا الطريقة، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى ينال الاعجاب ديالكم. هنايا كنحربلو مزيان العقدة اللوز على هذا الشكل. ومن بعد في جهة اخرى غادي نزيدوا لها شوية د الورقة، غنحيدوا لها ديك الحاشية ديالها وغادي نزيدوا لها شوية د الورقة باش ما تقطعش. دابا غادي نبداو نلويو. لويوها بشوية بشوية باش الورقة ما تقطعش. والحاشيه ديالها غادي ندهنوهم باصفر البيض. صافي، وديك الساعة غادي نبداو نلويوها. على هذا الشكل هذا. دابا غادي نعدلو وحده اخرى عاوتاني حتى هي طويلة فحالها وغنلصقوها. المهم هذوك الحاشيات ديال الورقة ضروري تحيدوا، والورقة تفزك مزيان بالزيت. درجة من تحت. باقي غير باش غادي تجيني كبيرة. نوال كتقولي ما تهضرش تكون كتعمل الشغل. حنايا لصقناها. دهناهم كاملين بالزيت هذوك البريوات باش غادي نزوقوا بهم المحنشه ديالنا، وغادي ندخلوها للفرن. وغنعدلوا وحده اخرى بنفس الطريقة. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. اذا عجبكم خليوا لي لايك، اشتراك، باش القناة ديالنا والعائلة ديالنا تكبر، وان شاء الله يا ربي الى فيديو مقبل.